السلام عليكم، واش راكم عميراتي؟ صباح الخير عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير، تكونوا صبحتوا ملاح وتكونوا في صحة جيدة ان شاء الله. ما كاش كيما الصحة، ان شاء الله ربي ينعمها على كل مؤمن ان شاء الله. قولوا لي واش راكم مع وليداتكم؟ كاش نقاط، كاش les moyennes، خدموا مليح ما خدموش؟ المهم قولي حنايا الا خدمنا مليح ولا ما خدمناش. انا قريب نروحو نجوزو معاهم ولا غير حفظنا معاهم الوقت اللي وصلنا ليه، ربي قدرنا وخلاص. المهم ان شاء الله ربي يكبرهم على الدين والطاعة ان شاء الله. كما راكم تشوفوا طيبت قهوة سخونة الله الله لوليداتي باه يروحوا يقراو. انا لهنايا كنت وجدت لهم خبيزات تاع المبسس، درت خبزه تاع فطير درتها الصباح، يعني طيبتها لهم. هذا déjà انايا كنت déjà رونته في الليل وخدمته بتبييزاتو وخليته غطيته خليته يريح باه الصباح نوض الصباح نصيبو واجد، ما نقعدش غير نرون وكامل باه ما نتعطلش. وشعلت على الفورنو، يعني شعلت على الطاجين، درت لهم خبزه شربوا بها قهوة وبها الصباح وراحوا يقراو، والاخر كملتو ماما راحوا يقراو وكملت الخبيزات اللي قعدوا لي. ما كاش كيما قهوة الله الله سخونة بالفطير صباح لله. عادة اي قريب تروح لنا، ما بقاش بزاف رمضان وتروح لنا هذه العادة. المهم قولوا لي البنات واش كاش ما قضيتو رمضان، كاش nettoyage، كاش نفيض. انا ولا غير مازال ما بديتش على البكري مع الاختبارات تاع الاولاد، راني مع النفيض هذا وين راني بديت. شوفوا لهنايا راني كملت الخبيزه تاعي الله الله، رميتها في الطاجين. شوفوا من بعد ما طيبتها شوفوا كيف هي تشاهي الله الله. ونروحو نوجدو مع بعض، نوجدو طبق تاع اليوم، طبق بزاف بنين وكامل تعرفوه، يعني كل واحد وشنو كل واحد يطيبو بطريقته الخاصة ولا اللمسة تاعو الخاصة. كما راكم تشوفوا طاجين الزيتون، طاجين الزيتون بزاف بنين، وكما راكم تشوفوا يعني الصورة هي اللي راهي تعبر بلا ما نحكي بلا ما نكثر الكلام. نروحو نحضروا الطبق تاعنا مع بعض ولا الطاجين تاعنا مع بعض. انا لهنايا حطيت الطاجين تاعي فوق النار يسخن، حطيت مرصوات تاع الدجاج، كل وحده دير الكمية اللي بغاتها، يعني الطرف تاع الدجاج على حسب افراد العائلة تاعك. نضيف له مغرف كبيرة تاع الملح وقريصه تاع فلفل الكحل، نضيف له مغرف كبيرة تاع راس الحانوت خاص بالمرق الابيض، ونضيف له نص مغرفه تاع زنجبيل، هذاك الزنجبيل اللي يمد نكهة بزاف بنينه للاطباق تاعك. نضيف له مبشور تاع حبه بصل كبيرة. البنات البصل راهو غالي غالي غالي، وصل البصل يعني وصل لدرجة راهو اكثر من الخضرة الاخرى، او يدير 17,000 في السوق، يعني ولا غير بزاف، يعني سعر غالي بزاف يا حليل. نضيف له زوج فصوص ولا ثلاثة تاع توم تانيك رابيتو، يعني درت مزيج ما بين البصل والثوم، مع ما تكتروش بزاف الثوم لانه المرق تاعنا تاع الطاجين تاعنا ابيض، يعني orange، ما هو ابيض ما هو احمر. ضفت له نص مغرفه تاع السمن، نحب نطيب به الطاجين الابيض، يعني يعطي نكهة بزاف بنينه. نخلو الطاجين تاعنا يتقلى مليح ومن بعد نمرقوا عليه، ما تكتروش الماء في الطاجين تاعكم وغطيو عليه وخلوه يطيب الدجاج تاعكم بغرضه، يعني غير بالعقل. لهنا من بعد ما طاب لي الدجاج تاعي ضفت الحبات تاع الزروديه اللي كنت نقيتهم وقطعتهم رقاق كما راكم تشوفوا. انا قطعتهم بالطول بيجي الشكل تاعهم شباب. وضيفوا يعني زروديه، ديروا الكمية اللي بغيتوها يعني على حسب افراد العائلة تاعكم، ونخليوها طيب. نعاود نغطي عليها ونخلي الزروديه تاعي طيب. مش راح تدي لكم وقت بزاف كيما يكون الوقت اللي يديه الدجاج تاعكم، لانه الدجاج راهو طايب déjà. لهنا من بعد ما طابت لي الزروديه تاعي ضفت لها داك الزيتون. انا الزيتون ما نغليهش من قبل، يعني كيما نشريه نشلو ما بارد ولا ما دافي، هذا مكان. ودائما نضيفو في الدقيقة التالية كي نكون راح نطفي على الطنجره تاعي نضيف الزيتون باه ما يكحليش الزيتون وما يدبالش، باه يقعد هكاك الشكل تاعو شباب كي تجي تسقيه. نضيفوا له شوية تاع معدنوس كيما راكم تشوفوا، كمية قليله تاع المعدنوس تانيك، لانه تاني كيزيد يدبال ويعني باه يدير النكهة برك في المرقه تاعنا. ونضيفوا له كيما راكم تشوفوا مغرفه تاع طوماطيش تاع الباطا، ونخلوه حوالي 10 دقائق قسمه طيب لنا هذيك الطوماطيش تاعنا ويزيد ينشف لنا الطاجين تاعنا ونطفيو عليه. كما راكم تشوفوا يعني طبق بزاف بنين، يجي بزاف بنين، surtout خليط ما بين البصل والثوم. جربوه ورجعوا لي في التعليقات تحت الفيديو. ها هو الطاجين تاعي من بعد ما طاب لي. انا لهنايا قدمته مع حبيباتي تاع البوراك، وعندي شوية تاع حريره تانيك سخنتها. ها هو الطاجين تاعي، شوفوا شحال يعني يجي بنين، يجي شهي ولا يعني البنات انا déjà راني يعني ça y est ني كليتو وكملتو، mais كي شفتو في المونتاج déjà راهو او شهاني مرة واحدة اخرى. كما راكم تشوفوا ها هو الطبق تاعنا، جا بزاف بنين، جا مجمر، جا محمر. كي تشوفي هكا تقولي حمرتو في ال four، وهو غير في الطنجره. على فكرة يعني البنات هادو الطنجره هادي تاع الفخار طيب بزاف بنين جواز. جميع الطاجين اللي طيبيه في هاد الطنجره يجي بزاف بنين، لانه ما تديش بزاف كمية تاع الماء، يعني تمرقي حاجة قليله وطيب تكتك غير بالعقل، وما تشربش يعني الماء بزاف كيما الكوكوطه، كشغله كي درتيه في الكوكوطه تاعك. ها هو الطاجين تاعي جا بزاف بنين، يعني نقول لكم بالصحة والهنا، وجربوه جربوه البنات ورجعوا لي في التعليقات تحت la vidéo. وما تنساوش البنات ديروا لي j'aime like للفيديو باه يكبر باه يوصل لعدد كبير من المشاهدين. خلوا لي j'aime، تعيشوا البنات، دعموني، قناتي مازالت صغيرة، ماذا بيا توصل لعدد كبير من المتتبعات ان شاء الله، وتكبر ونكبروا كامل مع بعض ان شاء الله، يعني فضلا وليس امرا. وبارطاجيو الفيديو مع احباباتكم واصدقائكم بتكبر اللمة ان شاء الله، وكامل تستفادوا وتفيدوا احباباتكم تانيك. نقول لكم بالصحة والهنا ان شاء الله. ها هو الطبق تاعنا من بعد ما كملناه، نقول لكم عواشركم بالصحة وفرجه ممتعة. واللي مازال ما اشتركتش في القناة نقولها اشتركي في القناة وفعلي زر الجرس باش يلحقك كل جديد واش نحط في القناة يوصلك. ونرحب بالمشتركات الجدد ونقول لكم مرحبا بكم في قناتكم لمسة ميار. نتمنى نكون افدتكم ولو بالشيء القليل ان شاء الله. هذه هي الوصفة تاعنا تاع اليوم، نقول لكم فرجه ممتعة وفي امان الله ان شاء الله.